طبوا واطلعوا والعب، ظل طول العمر اعزب، نصيحة واسأل مجرب. ابويا ابويا. ها عبود، خيرك؟ مفاجأة. شنو المفاجأة عبود؟ امك ضحكت؟ ابويا، هاي المستحيلة، امي دوم ما تضحك. الحمد لله نجحت. ما اصدق، ما اصدق انت عبود. الحمد لله ابويا، نجحت بعد. حضر لك مفاجأة ابويا. اعرف ابويا، انت قلت لي مفاجأتك اذا تنجح تجيب لي بعرده بالقبارة. لا لا ابويا، لا ابويا، لا ابويا. ها ابوي. حضر لك مفاجأة. شنو يا ابوي؟ راح ازوجك بنت عمك تحيوي الحمدية. لا ابويا، حمدية دوم ما اريدها، دوم ما اريد حمدية ابويا، فدوى اروح لك، ما اريد حمدية. وين وديها؟ وين وديها عمي؟ ابويا، ما اريد حمدية، انا ما اريدها، ما اريد دوم يما، ما اريد حمدية، دوم ما اريدها حمدية، انا ما اخذ، دوم ما اخذ حمدية. حيوان حيوان خويا. هلا باخوي خلياب، حي الله. جاتك بالعرب ما لقيتك. هلا بالعزيز. شلونك؟ استريح استريح ابو شلون عبود. صحتك؟ شلونك يا اخوي؟ شلونك؟ خلياب؟ زين. شلونك؟ شلونك تحاول؟ على الله. جايك بشغيلي. ويامرني. ما من عليك ظالم والله، جايك خطابه، العبود نجح ابشرك وتخرج. يا الله، الله يرزقك ان شاء الله. وريد بنيتك الي. والله اخوي، انا اتنامش بيكم. ونعم من اخوي خليان. اتنامش بيكم، بس انا هم عندي شروط. شنو شروطك؟ هي نايمة على قلبك. اخويا، مو هاي الشروط. شا شنو اخويا، هي؟ خاف انه يروح لبغداد هناك. ما علي، ما علي. ويبات الليالي فرخة يا ما علي، ما علي، ما علي يمنا، ما علي، ما علي اخوي، ما علي. عز اخويا، عز. ما علي. عز اخويا. هسنا المرأة. والله اخويا تستاهلونها. بويا حمدية، وين راحت حمدية؟ بويا خليها بعمك، هي طلبش العبود ابن خطبك العبود ابنه. بويا، ما ابجا، شو تقول انت؟ هاي هي. يا رب، وش هالبلوة طحت بيها انا بعد ذيك الكليات كلها، تالي اطيح النوبة بحمديه واخذها ما عين ام دانا ام حظي حمديه. الله يعطيك ابوي، الله يعطيك. اي والله عبد راح تبهذل حمديه، ماخذ عمي، انا ماخذ عمي حيول احسن. عبود. شو تريد ابوي؟ ما تمشي الزين، ما تمشي تبدل، ترى أبوي، ما ارد جاي عريس. اعرس، ما ارد اعرس. ليش ما تريد تعرس؟ لا زين ولا يبا الوادم كل مروحة من قبل شهر، من ما قبل أعرس، شهرين. ما اريد، ما اريد. يا أنت ما مالك. اعرس، ما اعرس. قوم بدل ثوبك، قوم. ما ابدل، الله وكيلك، تريد نعرس اعرس بدل هدومي. يا ما أعرس. عمي. ولا عرس لا، عرس. لا، لا، لا. ما دام طبك الهيمه كيف؟ تشلع زردومك. نفقناه وطيناه مرة، نفقناه يا نعطي مرة. هذا عنده فاتحة، عريس منقب. ما له يا ابوي، ماخذ لك احسن فصلية. لو ماخذ منك. ماخذ لك فصلية ابوي. فاتح احسن لو ماخذ حمديه. خليك منقب. خله خله، نفقناه. عريس وفرحان الناس بيك. لا ما خلي، هاي. انا ما اريد. هاي ربك، هاي ربك، هاي ما اريد ربك. حمديه. هاي الناس فرحانة بيك. ما اريد حمديه. كان شو تريد يا ردي؟ يا ابوي، اني عشان خطابة. ايه، عشان خطاب عيونك عندك حمديه. فاتحة لو عرس؟ على اساس حمديه تايتانيك عيونك، عشان خطاب عليه. استح شوي، استح. هاي ربي، هاي اخوي، تخيل. ما اريد انا، هدوني، ما اريد، ما اريد اعرس، ما اريد اعرس، ما اريد. يا ابوي، يا ابوي، هدوني. حبيبي عبود. هديني. حبيبي عبود. هديني ابويا، ما اريد، هي قوة لازم شايف ما جمالي؟ اريد. شايف جمالي؟ يا هذا وجه تزوج عم شحاول. راح اطفي القلب، اسوي جو رومانسي. ما شاء الله، ما شاء الله، شوف عويد كان شو يريد عبود؟ هذا الجمال كله من تكبر الا زوجك بالك حيول واسوي كم درزن. بين العصر والمغرب مرت لمة خياله، مرت لمة خياله، وعرابة فرس وليبي نلقى شقر.